وهسه الطبق صار جاهز، يلا نجربه. ماكو هيك طعم، كلش طيب، جربوه. طاوة ننزل بيها زبدة، أول ما يذوب ننزل معجون الطماطة، شوية دبس الرمان، شوية عسل، نضيف ماي تقريبا هيك كلش كافي. هسه نخليه على النار بين ما يغلي. وبعد ما فار عندنا الصوص نضيف الاندومي. والبهارات والفلفل حارة خليه بالاخير. هسه بعد ما استوى راح نضيف عليه ملعقتين كبيرة من الجبن. وهسه نضيف البهارات. انا الفلفل مال الاندومي دائما ما استخدمه، حتى يصير spicy نستخدم هاي الشطة. خلون كمية كلش قليلة، تقريبا هيش كلش كافي. نص ملعقة صغيرة ملح. هسه نخلط المكونات. طبعا صار بهذا الشكل. هسه نجيب مثل هيك ماعون حلو، نفرغ الاندومي مالتنا، وشوية عليه رشة كرفس.